وفياء، مرحبا بكم في محل جلالة ديكور. جبنا لكم كاس ربي يبارك incassable، حاجة جديدة ومليحه. هاوليك هذا الكاس ما يتكسرش. شوفي خالتي العزيزة، فيه les motifs و les couleurs. كيما هذا الكاس فيه les couleurs، عندنا couleur هذه الاولى، عندنا couleur هذه هكا الثانية، وعندنا الاصفر كيما هكذا. ربي يبارك ما شاء الله. هاوليك ربي يبارك ما شاء الله، هذا motif واحد اخر هاوليك، يعني ما شاء الله. بالاضافة الى اللون هذا، يعني حتى هو كاس هايل، هذا incassable. دوك نشوفوا مع بعضنا تجربه. هاوليك هكذا هكذا، نزيدو نهزو واحد منهم ونشوفوا مع بعضنا. هاوليك كاس incassable، يطيح ما يتكسرش، حاجة مليحة. يعني هاوليك كيما راكي تشوفي خالتي مدام، كاس ربي يبارك هكذا، وفي les couleurs. تحبي حاجة شفافة هاي ليك، تحبي حاجة ب les couleurs هاي ليك. السعر تاعو يدير 23,000. إضافة إلى ذلك عندنا الموديل الأول مازال متوفر عندنا دي جي، يعني هذا غني عن التعريف. هذا راهو كيفو باد incassable، ما يتكسرش، حاجة مليحة مليحة للولاد، مليحة في الدار، surtout في الغسيل ولا ما يطيح ما يتكسرش. ربي يبارك ما شاء الله. هاولي كيما راه متوفر في محلاتنا 23,000. عمر دارك وزيد خبر جارك، كاس 23 incassable. نقول لكم شكرا على حسن المتابعة، مع السلامة.